لا فيديو. ان شاء الله غنشرح في هاد لا فيديو لا سويت ديال الدرس ديال لو ديفلوبمون، وغادي نشوفوا ان شاء الله في هاد لا سويت هادي لي زيدونتيتي روماركابل. نبداو على بركه الله، وكيف ديما نتمنى ان شاء الله من بعد ما تفرجوا في هاد لا فيديو هادي تفهموا لي زيدونتيتي روماركابل وتعرفوا كيفاش تعاملوا معاهم وما يغلبوكمش ان شاء الله. نبداو. لي زيدونتيتي روماركابل هو واحد النوع خاص من لو ديفلوبمون. كما عرفنا لو ديفلوبمون هو النشر، يعني تحويل جداء الى مجموع. كذلك في لي زيدونتيتي روماركابل فاحنا غنحولوا جداء الى مجموع. هاد لي زيدونتيتي روماركابل بالعربيه هما المتطابقات الهامه. علاش سميناهم بهاد السميه؟ حيت هما تطبيق ديال النشر اللي كيكون خاص، عنده واحد المميزات كيجعلوه يكون خاص. وفي هاد التطبيق هذا غادي نشوفوا جداء مجموع في مجموع، يعني هاد المتطابقات هما هما عباره على مجموع مضروب في مجموع، غير هو عندهم واحد المميزات اللي كيجعلوهم انهم يكونوا خاصين. داكشي علاش سميناهم زيدونتيتي روماركابل. في هاد لي زيدونتيتي روماركابل كاينين 3 تيب، وحنا غادي نشوفوا دابا لو بروميي تيب، يعني لو تيب نيميرو 1. لو تيب نيميرو 1 هكا كيتكتب على هذا الشكل هذا: A plus B fois A plus B. ها الا لاحظتوا مزيان هذا كيشبه مجموع في مجموع، غير شنو كيميزوا ان الاعداد اللي كاينين في القوس الاول هما نفس الاعداد اللي كاينين في القوس الثاني. هنا كاينه A كاينه A كاينه B كاينه B، يعني نفس الاعداد اللي غتلقاهم في هذا القوس غتلقاهم في هذا القوس هذا. وحنا كما كنعرفوا في الرياضيات الا كانت مثلا عدد في راسو شنو كيساوي اس 2، يعني مثلا عندي اكس فوا اكس كتساوي اكس على بويسونس 2. يعني الا كانت عندي ا زائد بي فوا ا زائد بي كتساوي ا زائد بي على بويسونس 2. انا كتبت لكم هاد الكتابات بجوج، علاش؟ حيت نتوما تقدروا تلقاو في التمرين هاد الكتابه اولا هاد الكتابه، باش تعرفوا بلي هاد الكتابه راه نفس المعنى ديال هاد الكتابه، نفس المعنى، غير هادي هكا مفرقينها. بحال مثلا غنكتب لك اكس في اكس وغنكتب لك اكس و سيتنا، راه نفس الحاجه، غير الكتابه ماشي بحال نفس القضيه هنايا. حيت في التمرين سواء غتلقاو هادي سواء غتلقاو هادي، ولكن غالبا كنلقاو هادي اللي فيها لا بويسونس 2، حيت ما عندنا لاش نفرقوها بحال هكا وناخذوا لي سباس في الورقه. هادي دابا كيفاش غنديروا لها الديفلوبمون؟ نورمالمون كتعطيكم قاعده نيشان، ولكن انا كنفضل في الرياضيات ان اي حاجه نعطيها نعرف شنو المعنى ديالها ومنين جات. هاد الجداء هذا غنديروا ليه لو ديفلوبمون ديالو وبالطريقه اللي حنا كنعرفوا. لو ديفلوبمون ديال مجموع في مجموع اش كيساوي؟ كما شفنا في لا بارتي الاخرى كيفاش كنديروا لو ديفلوبمون ديال 100 فوا 100. بسيطه، كنشدوا هذا العدد الاول من المجموع الاول كنضربوه في العدد الاول من المجموع الثاني وفي العدد الثاني من المجموع الثاني، وكندوزوا للعدد الثاني هذا كنضربوه في العدد الاول من المجموع الثاني والعدد الثاني من المجموع الثاني، وكنجمعوهم من بعد. الحاجه اللي يمكن ليها الجمع مع بعضياتها كنجمعوها، الحاجات اللي ما يمكنش ليهم نجمعوا ما كنجمعوهمش. نضربوها في ا فوا يعني نقدروا نديروا هاد فوا، نقدروا نديروا غير فراغ، نديروا غير بوان بحال هكا اولا فراغ، حيت كما كتشوفوا هنا دايره انا فراغ راه هو في الضرب دائما بوان ولا فراغ كيعني فوا. دابا ضربنا ا في دابا غنمشيو نضربوا ا في بي. عندنا هنا شنو؟ زائد، بجوجهم موجبين، نضربوها في بي يعني بي هي فوا بي. ندوزو دابا لبي، شنو عندنا؟ بي كي دايره موجبه، بي غنضربها في هي بي فوا بلس، حيت بي موجبه و بي موجبه غندير بي فوا بي، ونبدا نحسب هادشي شنو كيساوي. فوا كما كنعرفوا هي على بويسونس 2 بلس، كما كنشوفوا هاد في بي في مالهم نفس الحاجه غير مقلوبين. وحنا كما كنعرفوا الضرب تبادلي، يعني 3 في 2 راه هي 2 في 3، في بي راه هي بي في في بي هي بي في بي، وهذه نرجعوها بي باش يوليو بحال. وهنا عندنا بي في بي هي بي أس 2، اش كيساوي هادشي؟ أس 2 زائد في بي زائد في بي، يعني في بي في بي وحده اخرى هي جوج ديال في بي، بحال اللي كنقولوا اكس زائد اكس هي جوج ديال اكس، في بي زائد في بي هي جوج ديال بي، يعني زائد في بي زائد في بي هي جوج في بي. كتعاود جوج مرات كنقولوا ليها جوج. شنو معنى ديال جوج بي؟ هي جوج فوا فوا بي، هذا هو المعنى ديالها، جوج فوا بي زائد بي أس 2.
يعني دابا هذه هي القاعده باش كنخدموها هنايا. نساو هادشي انا درتو غير باش تعرفوا هاد القاعده منين جات. يعني نورمالمون نتوما القاعده اللي غتحفظوا شنو هي اس 2 زائد جوج في بي زائد بي اس 2. يعني ان فوا يكون عندكم زائد بي الكل اس 2 كيساوي اس 2 زائد جوج في بي زائد بي اس 2. ما تحتاجوش ديروا هادو، غير انا درتهم لكم باش تعرفوا منين جات هاد القاعده، باش ما تقولوش هاد لي زيدونتيتي روماركابل خاصني نحفظهم ونطبقهم ما عارف شنو منين جاو. لا، خاصني نعرف شنو المعنى ديالهم. فهما غير ديفلوبمون عادي، الاعداد اللي كاينين فيه كيتعاودوا كيجعلوا انه يكون ايدونتيتي روماركابل. يعني الا كانت عندك بلس بي على بويسونس 2 كيفاش غتخدمها بهذه الطريقه. غادي دير على بويسونس 2 بلس جوج فوا فوا بي بلس بي اس 2 صافي، وغادي تخدم عادي. ومن بعد غادي تحسب داكشي اللي خصو يتحسب. نفهموا مزيان هاد لابارتي هادي من لي زيدونتيتي روماركابل. غادي نديرو هاد 3 اكزامبل اللي غادي نشرحو فيهم مزيان، وغنشوف فيهم تقريبا كاع لي كا اللي كيتحطوا لينا في هاد النوع من لي زيدونتيتي روماركابل. يعني ليدونتيتي روماركابل الاولى ديالنا هي a plus b à la puissance 2 égale a à la puissance 2 plus 2 fois a fois b plus b à la puissance 2. نطبقوا هادشي ونشوفوا ليكزامبل a. ليكزامبل a égale x plus 5 le tout à la puissance 2. كما كنشوفوا مزيان هاد ليكزامبل كيشبه لهادي، يعني هادي سيتي ايدونتيتي روماركابل. الا شفنا مزيان الاكس كيتعتبر هو الا والخمسه كتعتبر هي البي، يعني غنطبقوا عليها القاعده بحيث ان الاكس هو هنايا الاكس هو والخمسه هي البي. عندنا في هاد ليدونتيتي روماركابل مع الممارسه غادي تحفظوا هاد القاعده هادي على لا بويسونس 2 c'est-à-dire x على لا بويسونس 2. شنو عندنا بلس 2 اللي ديما كتحط لنا في القاعده 2 فوا اللي هي x فوا b اللي هي 5 بلس b على لا بويسونس 2 c'est-à-dire 5 على بويسونس 2. وهنا حطيت القاعده. دابا غنشوف الحوايج اللي يمكن ليهم يتحسبوا هنايا. x على بويسونس 2 غير x على بويسونس 2 ما يمكنش ليها تحسب. 2 فوا x فوا 5 هذا الضرب هذا كنضربوا الاعداد المعلومه في بعضياتهم وكنحتفظوا بهذاك العدد المجهول حيت ما عنده فاش يتضرب. 2 فوا 5 هي 10 x كنحتفظوا بها بلس 5 على بويسونس 2. شنو هي 5 على بويسونس 2؟ هي 5 فوا 5 على بويسونس 2 سينيفي 5 فوا 5. واش غنخليوها 5 على بويسونس 2؟ نو، بما انها 5 فوا 5 وحنا عارفين 5 فوا 5 هي 25، يعني 5 على بويسونس 2 ايكال 5 25. هذه واش يمكن ليها تحسب ولا لا؟ بطبيعه الحال ما يمكنش ليها تحسب. ملي كنقولوا تحسب واش يمكن ليها تجمع حيت عندنا بيناتهم الزائد، واش يمكن ليهم يتجمعوا ولا لا؟ ما يمكنش. علاش؟ حيت هذا عدد مجهول من الدرجه الثانيه، هذا عدد مجهول من الدرجه الاولى ما يمكنش ليه تحسب مع عدد مجهول من الدرجه الثانيه، وهذا عدد معلوم. يعني هاد لي نومبر كاملين ما يمكنش لهم يتجمعوا مع بعضياتهم حيتاش عندنا هذا على بويسونس 2 وهذا على بويسونس 1 وهذا عدد معلوم كيبقى بحال هكا. غادي نشوفوا ليكزامبل الثاني. ليكزامبل الثاني اللي هو ليكزامبل بي كيقول لنا بي ايغال x plus 3 fois x plus 3. راها نفس ليدونتيتي روماركابل هي ما مكتوباش بهذه الطريقه مفرقه، ما دايرينش لا على بويسونس 2، فحنا يمكن لنا نرجعوها x plus 3 لو 2 على بويسونس 2 حيت نفس المعنى. شنو كتساوي؟ يمكن لنا نخليوها بحال هكا ونخدموها، يمكن لنا نكتبوها بهذه الطريقه هذه x plus 3 لو 2 على بويسونس 2. x هي ال و 3 هي ال b، ونطبقوا عليها القاعده ديال ليدونتيتي روماركابل ديالنا. x هي a يعني x على بويسونس 2 بلس 2 فوا x فوا 3 حسب القاعده بلس b على بويسونس 2 اللي هي 3 على بويسونس 2 ايغال x على بويسونس 2 غير x على بويسونس 2 بلس 2 فوا x فوا 3 2 فوا 3 اللي هي 6 فوا x بلس 3 على بويسونس 2 اللي هي 3 فوا 3 3 فوا 3 اللي هي 9، وكتبقى بحال هكا حيت هادشي كامل ميمكنش ليه تحسب. هادي على بويسونس 2 هادي على بويسونس 1 وهذا سي ان نومبر
كوني. دابا غادي نشوفو ليكزامبل سي. ليكزامبل سي فيه سي إيغال 2x plus 7 لو تو à la puissance 2. كما شفتوا قبل دائما كنشوفوا اكس ما حداها حتى شي عدد، وانا تعمدت ندير هذا المثال هذا باش تشوفوا جميع انواع. يعني ماشي ديما غتلقاوها اكس، تقدروا دي فوا تلقاوها 2x 3x 5x، يعني تقدروا تلقاوها عدد مضروب في اكس. خاصكم تعرفوا كيفاش تعاملوا معاها. 2x plus 7 à la puissance 2 هي ايدونتيتي ريماركابل نيميرو 1 حيت كتكتب بنفس الطريقه، بحيث ان 2x كامله هي الأ. هنا الأ عباره على جوج اكس و 7 هي البي ايغال ا على بويسونس 2. شنو عندنا هنايا؟ هي 2x، يعني ملي غنكونوا كنكتبوها غنديرو ديكس 2x كلشي على بويسونس 2، حيت الا حيدنا هاد الاقواس هادو غتولي بحال غير اكس لي على بويسونس 2. داكشي علاش كنديرو بين قوسين باش 2x كامله على بويسونس 2، حيت ا هي 2x كامله بطبيعه الحال، بلس 2 اللي كاينه في القاعده فوا ا اللي هي 2x فوا b اللي هي 7 بلس 7 على بويسونس 2 اللي هي b على بويسونس 2 ايغال 2x على بويسونس 2. هاد لا بويسونس غادي تهبط على 2 وتهبط على x، حيت عندنا ا كامله هي 2x. كيفاش غنكتبوها؟ غنكتبو 2 على بويسونس 2 فوا x على بويسونس 2، حيت 2x راه الفراغ اللي بيناتهم هو فراغ، والفراغ كيعني في الرياضيات هو الضرب. يعني جوج x راه هي جوج في x، جوج x على بويسونس 2 هي جوج x، هي جوج، يعني 2 على بويسونس 2 فوا x على بويسونس 2. يعني هاد لا بويسونس غتهبط على 2 تهبط على الاكس، بلس 2 فوا 2x فوا 7. بطبيعه الحال هاد الضرب كامل عندنا فيه عدد مجهول ولما تبقى عدد معلومه. هاد الاعداد المعلومه غنضربهم في بعضياتهم ونحتفظوا بالاكس بحال قاعده كيما ديما. 2 فوا 2 4، 4 فوا 7 هي 28، 28 اولا 28، و اكس كنحتفظوا بها. ضروري في النشر خاصكم تكونوا حافظين جدول الضرب. بلس 7 à la puissance 2، 7 à la puissance 2 c'est-à-dire 7 fois 7. 7 fois 7 هي 49. ها شنو بقى لينا دابا؟ خصنا نحسبو هادي، حيت 2 à la puissance 2 شناهي؟ هي 2 fois 2، 2 في راسها جوج المرات، 2 fois 2 باردون، 2 fois 2 اش كتساوي؟ كتساوي 4. 2 fois 2 égale 4. 4 fois x à la puissance 2، x à la puissance 2 reste x à la puissance 2. يعني جوج x à la puissance 2 اش كتولي تساوي؟ جوج x à la puissance 2 كتولي تساوي 4 x à la puissance 2. يعني هاد لا بويسونس كتهبط على جوج كتردها 4 وكتهبط على الاكس وكتردها x أس 2 زائد 28 x زائد 49. وبطبيعه الحال هادو ميمكنش ليهم يتحسبوا، حيت عندنا هنا عدد مجهول من الدرجه الثانيه، عدد مجهول من الدرجه الاولى، وعدد معلوم ميمكنش ليهم يتحسبوا مع بعضياتهم.